ولاد سارة، كيفكم؟ تتذكروا المقلب اللي سويته أنا في بلال؟ تذكروا؟ هاد هون، إذا مش متذكرينه الرابط صندوق الوصف. بلال قرر ينتقم مني. واشترك مع ماما وقرر اللي ينتقم، وتم المقلب بنجاح وانا شفت المقلب. بس قبل ما تشوفوا المقلب بحب اذكركم موضوع المسابقة. للي ما اشترك بالمسابقه معكم الوقت انكم تنضموا بالمسابقه، لانه حيتم السحب بعد 3 فيديوهات ان شاء الله. شو هي الشروط؟ رح احكي لكم اياها في اخر الفيديو، شوفوها واشتركوا. هاي اهم شرط انكم اهم شيء تكونوا مشتركين بالقناة بس، والباقي شوفوا باخر الفيديو. الشروط سهلة كثير، اذا انتم كنتوا مشتركين already هيك بكون دخلتوا باول شرط. ان شاء الله بتمنى لكم التوفيق والنجاح. وهلا خلينا نخليكم تشوفوا شو بلال انتقم فيني. انا اوريك شيء بالازاز هذا سحر. بلال، اي سحر بالكولا؟ السحر صاحبي علمني اليوم. فانت طيب. انت تطلعي هنا كذا. okay اطلع هيك يعني بس؟ طيب شو اسوي؟ دنجي شوي. يعني اطلع على الكولا؟ اطلع. شو غباء. شيل ايديكي. يا ابني. أنا صوتي راح، انخضيت خضة، تخيلت اشي غريب دخل علي. والله يا بلال فعلا انك واحد. انا استبدلت فيك بال double. double؟ تستاهل الحين. انت شفت اللي صار فيي. انا صراحة لسه مصدومة، تخيلت شيء دخل علي ما بعرف شو، كنت سرحانة عم بشتغل والله بفيديو جديد لليوتيوب، ولقيت شيء دخل علي وبصرخ، قلت بسم الله الرحمن الرحيم شو صار؟ من كتر الخضة وقعت، ركبتي بتجعني. بس يلا ماشي يا بلال، اكلت المقلب مقلبين زي ما انتم شفتوا. انا بحبكم كثير، واعملوا subscribe و like اذا حبيتوا الفيديو. صراحة لسه محظوظة مش عارفة اتكلم. بحبكم، bye. وهلا نيجي لشروط المسابقة اللي كتير سهلة حتى تربحوا المرة هاي هديتين وفائزين 2. ما عليكم غير تتبعوا هاي الخطوات. أول خطوة الاشتراك بالقناة، وهذا كتير مهم. ثاني شيء تتركوا أي تعليق بتحبوه مع إيميلكم الشخصي، please لا تنسوا حتى أتواصل معاكم. ثالث شيء like لهذا الفيديو. رابع شيء متابعتي أو follow لإنستغرامي سارة TV show، الرابط تحت في صندوق الوصف. وأنا بحبكم يا حبايب نوتيلات سارة، وبتمنى لكم الحظ السعيد بالمسابقة. bye.